السلام عليكم. نكملوا بقاتنا لا رومارك. فهاد لا رومارك عندنا 1 on note limite n tend vers plus l'infini un est égal à l ou parfois un tend vers l n tend vers plus l'infini et de même pour une limite plus l'infini au moins l'infini. هنا بغاو يقولوا لنا بانه يمكننا لا نوتاسيون تاع ديك لا ليميت يمكننا نكتبوها بدو فاصون. يمكن لك تكتبها هكا على هاد الشكل هكا. لا ليميت ديال un quand 1 tend vers l'infini un tend vers L ولا يمكن لك تكتبها كدير غير سام وتكتب تحت منه هاد ان طون فيغ بلس لانفيني. سا غوفيا ميم يعني كون تلقى في ليكزارسيس هادي ولا هادي راه كيعنيو غير نفس الحاجه، ماشي كل حاجه بوحدها. واخا عندنا دو ليميت ديال ان طون فيغ بلس لانفيني ان طون فيغ موان لانفيني ايكيفال ا ان بلس لانفيني موان ان est égal à plus l'infini. هنا يمكن لك تضرب غير في موازع على اليمين وعلى اليسار غير باش نبسطوا المساله. ما هي نورمالمون هادي راه هادي كيخصها اون ديمونستراسيون يعني بلا ديفينيسيون نتاع لي سويت. يمكن لك دير لا ديمونستراسيون ولكن غير باش تفهموها هكا يعني غير برا يعني كدير واحد كتضرب في موازع على اليمين وعلى اليسار وصافي هكا. 3. On raccourcit souvent la phrase logique en quel que soit epsilon strictement supérieur à 0, il existe un n appartient à n supérieur ou égal à n implique que n moins l inférieur ou égal à epsilon. On note n dépend de epsilon qu'on ne peut pas échanger l'ordre du pour tout et du il existe. هنا كيقول لك بانه ما يمكنناش نشونجيو pour tout il existe. هاد quel que soit pour tout quel que soit epsilon strictement positif il existe واحد n appartient à n. لان كيقول quel que soit epsilon strictement كاين واحد الان لان لي كوانتيفيكاتور ما يمكنلكش تقلبهم. ما يمكنلكش دير il existe un n appartient à n quel que soit. لا كنقولوا quel que soit نقولوا il existe لان كيما كان هاد الابسيلون سوبيريور كاين عندك اللي يولوا واحد الان appartient à n كيما شرحنا في الجراف في لا ديفينيسيون نتاع لي ليميت نتاع لي سويت. واخا 4 شنو كتعني 4 يقول لك ليغاليتي l'inégalité un moins l inférieur ou égal à epsilon signifie l moins epsilon moins u inférieur ou égal à un inférieur ou égal à l plus epsilon. هنا كنلاحظوا بان un بوغني ما بين l plus epsilon l moins epsilon. نورمالمون بعد كنديفلوبيو حتى كنوصلوا اعداد غون 1 moins 1 باش نوصلوا لداك الجراف كما شرحنا في لا ديفينيسيون. on aurait aussi pu définir la limite par la phrase. هنا يبغاو يقولوا لنا بانه في حالتها strictement في حالتها inférieur ou égal ça revient en même بحال quel que soit epsilon strictement supérieur à 0 il existe un n appartient à n supérieur ou égal à n implique que n moins l strictement inférieur à epsilon. On l'a remplacé la dernière inégalité large par une stricte large هي inférieure ou égal ou stricte هي strictement inférieure. هاد الشيء اللي بغاو يقولوا لنا من هاد لا رومارك. واخا نباسيو لا باج سويفونت. كما راكم تشوفوا هنايا راه عندنا اون ديفينيسيون ديال اون سويت كونفيرجونت. يقول لك اون سويت ان اي كونفيرجونت سي elle admet une limite finie. Elle est divergente sinon, c'est-à-dire soit la suite tend vers plus l'infini moins l'infini, soit elle n'admet pas de limite. alors هنا كيبغيو يقول لك شوف ملي كتكون هاد لا سويت هاد السويت اللي حنا نهضروا عليها convergente يعني كتكون عندها admet une limite finie واحد un certain un nombre appartient à R l'ensemble d'arrivées. alors il est divergente عندك deux cas هي اما غادي تكون بلس موان لانفيني ولا تكون n'admet pas de limite. هذه سي une suite divergente. ملي كنقولوا suite divergente يعني ماشي راها بلس لانفيني موان لانفيني، راه تقدر تكون n'admet pas de limite ما عندهاش une limite. وملي كنقولوا فيني راه عندها un certain L appartient à R. هذه لان شحال من واحد كيسحب لو ديفيرجونت بلس لانفيني موان لانفيني وفيني هي ال اي فيني هي ال ابارتيان ار. ولكن ديفيرجونت فيها دو كا يا بلس لانفيني موان لانفيني يا نادمي با دو ليميت. كاين اللي ما تقدرش. مثلا نعطيو ان اكزومبل ناخذ مثلا يو ان est égal à moins 1 à la puissance n. هذه c'est une suite qui n'admet pas de limite. علاش؟ مثلا كناخذوا الجراف ندير واحد الجراف هكا هذا كما رحنا نشوفوا. هاد الجراف هذا كناخذوا لي فالور نتاع ان بحال مثلا في الزيرو غادي تاخذ لنا واحد، في الواحد غادي تاخذ لنا في ان اتيغال 1 غادي تاخذ لنا موان غادي تكون القيمه ديالها هنايا وبقى غاديه بلس 1 موان
plus 1 moins 1 غتبقى غادي لنا suivant A تكون il appartient de droite غتمشي لا droite اللي هي plus 1 غتمشى بحال هكا غتمشي فواحد الدغوات ديال moins 1 الوغ ما كتقرب لنا حتى شي قيمه دونك هادي n'admet pas de limite un n'admet pas de limite c'est bon. La page suivante a dit qu'on fait la démonstration. La démonstration proposition c'est une suite et convergente sa limite est unique. On a dit convergente il admet une limite finie ou la limite finie est unique. Et si suite est convergente sa limite est unique. Alors l'unicité de la limite هي اللي هذه نبروفيوها في هذه démonstration. الوغ هاد لا ديمونستراسيون شويه كتطلب شويه ديال التركيز هي سهله ماشي صعيبه ولكن قبل ما نبداو في هاد لا ديمونستراسيون خصنا نعرفوا واحد الحويجات هو انه لا ديمونستراسيون هي الحلقه التائهه في الفهم ديال الطالب المغربي لانه خاصه الطلبه ديال السيونس فيزيك كيوصل لا ديمونستراسيون كينقز ويمشي اما كاين اللي كيخدم غير تدي ويمشي يفوت لي بروف وهذه شي ظاهره غير صحيه ابدا واخا نعرفوا الديمونستراسيون ماتيماتيك فيه واحد لا لوجيك فيه واحد لو ريزونمون وهذاك لو ريزونمون اي سابوي اي سارتيكول يعني كيعتمد على بزاف ديال الطريقه ديال التخمام يعني ماشي غير كتجي وكتدي تريزوني لوجيكمون لا لوجيك فيها بزاف ديال لو ريزونمون مثلا كاين لاناليز سانتيز كاين لابسورد اللي مستعملين هنا بحال دابا في هاد لا ديمونستراسيون هنا ديال لقاو لابسورد لاناليز سانتيز كاين لا ريكورونس كاين raisonnement par disjonction de cas كاين par déduction كاين par كاين بزاف ديال لي ريزولمون واحد اخرين كاينين اللي ما حضرناش في البال ديالي ولكن قلت لكم شنو واخا مثلا هنا غادي نبداو في هاد الديمونستراسيون حنا نشوفوا قدامنا كيقول لك سي اون suite et convergente sa limite est unique. La démonstration on procède par l'absurde. L'absurde شنو هي l'absurde c'est un raisonnement اللي كيبروبوزي الاكس ديال لا بروبوزيسيون كيحطوا واحد ديبوتيز الاكس ديال ديك لا بروبوزيسيون اللي عندك ملي كيقول لك سي اون سويت كونفيرجونس سا ليميت اونيك كيجيو كيقول لك لا الا كنت كونفيرجونت حنا غادي نقولوا سا ليميت ني با اونيك الوغ غادي نحطوا الغلط وغادي نبقاو غادي من داك الغلط حتى كنلقاو واحد لا كونتراديكسيون ومتما كنستنتجوا بان داكشي اللي حطينا غلط يعني الاكس ديالو صحيح هذه هي لابسورد الوغ غادي نفوتوا اون بروسيد باغ لابسورد هو لابسورد سوا اون سويت كونفيرجونت ايون دو ليميت يعني الاكس ديالو قالك العكس ديال لا بروبوزيسيون هنا قالك سا ليميت اي يونيك يعني لا ليميت ديال يو ان تيغالا ال هي غير هي وحده وهنا قال لك لا ايون دو ليميت يعني غير لابسورد هي العكس ديالها دونك شوازيسون واحد ليبسيلون strictement supérieur à 0 tel que epsilon strictement inférieur à l moins l prime sur 2 هنايا نورمالمون الطالب خصو يطرح السؤال كيفاش داروا هاد لو شوا هذا لانه المات ما كنحطوا ان شوا ولا كنحطوا واحد ديطاب الا وكتكون logique. Maintenant, quelque choisissons epsilon strictement supérieur à 0 tel que epsilon strictement inférieur à L moins L prime sur 2. خصك هنا يطرح السؤال هو انه كيفاش داروا خداو هاد لو شوا ديالهم ماشي قال لك شوازيسون غادي تاخذو غادي تخدم به لا ما تخدمش بعتمون خدم بواحد لا لوجيك هنايا اعتمدوا على واحد لو ريزونمون سميتو لاناليز سانتيز هاد لاناليز سانتيز شنو هو هذا ستان ريزونمون لوجيك كيعتمد على انك تشد لي دوني اللي عندك وتلعب بهم بواحد الطريقه انك توصل لذاك الهدف اللي باغي انت مثلا بحال حنايا لي دوني اللي عندنا اللي حطيناهم هما هاد لابسورد اللي حطينا هو هاد سويت كونفيرجنت ايو دو ليميت نشدو هاد لي دو ليميت غادي نحاولوا نلعبوا بهم هما دوطخ دوني اللي عندنا حنايا باش نوصلوا لواحد لا كونتراديكسيون حنا غادي ناخذوا داك لو شوا ديالنا على الابسيلون ياك باش نوصلوا واحد لا كونتراديكسيون في لو ديرولمون تاع لابسورد ديالنا واخا غادي نوصلوا حتى للتالي ومن بعد غادي نشرحوا علاش خداو هاد لو شوا هذا واخا نفوتوا لهاد السطر هذا نفوتوا لا 3 لين كوم لا ليميت ديال ان تونفير بلس لانفيني ان est égal à n il existe un n1 tel que n supérieur ou égal à n1 implique que n moins l strictement inférieur à epsilon là il y a strict large بحال alors de même بالنسبه لليميت الثانيه واخا حيت مادام افترضوا عندها جوج ديال لي ليميت alors كل ليميت غادي نحطوا لها لا ديفينيسيون ديالها لان قرينا اللي كتكون لا ديفينيسيون ديال u1 طون فيغ l فهمت كون ان طون فيغ بلس انفيني طون فيغ l عندها واحد لا ديفينيسيون هي هذه اللي حطوا هي هذه راه غير قالوها لي تيغال strictement quel que soit epsilon strictement supérieur à 0 il existe un n appartient à n
quel que soit n appartient à n, n supérieur ou égal à n implique que un, la valeur absolue strict inférieure à epsilon. غير هذه هي اللي راهم حاطين هنا، حاطينها ال وحاطينها ال بريم. غير الابسيلون هنا وما خداو له لو شوا هنا. غادي نفسروا من بعد غادي نكسبليكيو هذا لو شوا هذا علاش. واخا نفوتو لا كاتريام ليني هادي نلقاو لا كاتريام ليني نوطون ان الماكس تاع ان ان دو اون الوغ بور سو ان. علاش خداو ان الماكس ديالهم؟ مثلا ملي كنحطوا الجراف، هو هذا الجراف نديرو هنايا الجراف وخدينا دو ليميت، ناخدو دو ليميت، لا ليميت ال ولا ليميت ال بريم. الوغ هاد اليو ان هادي اللي عندنا حنايا، هاد اليو ان هادي اللي عندنا حنايا كتبقى غاديه تبقى تلعب هنايا، داكوغ، وهي غاديه، هي مازال غاديه. الوغ شنو كنديرو حنايا؟ مثلا فوقاش كتقرب ملي كنقولوا ان سيغتان رون ان لو رون ان تاع لا ليميت ال، غادي نحطوا لهم بحال مثلا الخضراء غادي نحطوها هي ال، والزرقاء هي ال بريم، الوغ مادام مثلا ال عندها الان ان، فوقاش كتقرب هاد الان ان غادي نمشيو نكتبوا الان ان هنايا، ها لو رون ديالها، ها الان ان. الوغ والان دو فوقاش ال بريم هنايا كيبدا الان دو. دونك علاش خصنا ناخدو الماكس ديالهم؟ كناخدو الماكس ديالهم باش بجوجهم يقربوا لا ليميت ديالهم. الوغ خدينا ان الماكس تاع ان دو باش بجوجهم يقربوا لهذيك لا ليميت اللي حنايا باغيين باش نخدموا بجوج لي زينيغاليتي، باش هاد بجوجهم نخدموهم. الوغ ملي خدينا الان هي الماكس ديالهم اون الوغ بور سو ان u n moins l strict inférieur à epsilon et u n moins l prime strictement inférieur à epsilon. نورمالمون هادي راه اللي عندنا هنا راه n minuscule. دونك من هاد لي زينيغاليتي ستريكت اللي عندنا هنايا غادي نكونوا لا كونتراديكسيون باش نبينوا بان ليبوتيز اللي حطينا غلطه. الوغ درنا n moins l prime ديما باش كنبينوا جوج ديال القيم كيتساواو كيخصنا نديروا لا سوستراكسيون ديالهم. داكشي علاش داروا هنايا ال موان ال بريم باش بداو. الوغ ال موان يو ان زادو يو ان ونقصوا يو ان ما داروا والو. الوغ هنايا خدموا لينيغاليتي تريونغولار. شنو هي لينيغاليتي تريونغولار؟ هي ا بلس ب انفيريور ايغال ا لا فالور ابسولو تاع ا بلس لا فالور ابسولو ديال ب. هذه هي لينيغاليتي تريونغولار، هذه هي اللي خدموا هنايا بهذا الباساج هذا. الوغ هي ال موان يو ان بلس يو ان موان ال بريم، وهاد لي دو هاد ال موان يو ان و ال موان ال بريم هما هاد جوج هادو هما اللي قلت لكم غادي نخدموا بهم، هادو اللي نسطا عليهم دابا. الوغ جوجهم ستريكت انفيريور ا ايبسيلون، يعني لا سوم ديالهم اي ستريكت انفيريور ا 2 ايبسيلون. غادي نوصلوا هنايا اون نونتير ان ال موان ال بريم انفيريور ايغال ايبسيلون بلس ايبسيلون، هما دو داروا هنايا ات ايغال 2 ايبسيلون انفيريور ستريكت انفيريور ال موان ال بريم. هاد ليطاب هادي كي داروا لا راه جابوها من داك لو شوا ديالهم. كنرجعوا للفوق نلقاو درت لو شوا ديال ايبسيلون ستريكتومون انفيريور ال موان ال بريم سور 2 هو اللي جاب داروا كضرب 2 ايبسيلون تعطيك ستريكتومون انفيريور ال موان ال بريم. الوغ شنو لقاو بانه هنايا هادي اون فيان دابوتير لينيغاليتي. شدو هادي وشدو هاد strictement inférieur. شنو لقاو ان ال موان ال بريم ستريكت انفيريور ال موان ال بريم. بحال قال واحد لو نومبر صغير على راسو، ما يمكنلكش تلقى 5 مثلا 5 ستريكت انفيريور 5. الوغ هادي كونتراديكسيون يعني داكشي اللي حطينا حنايا غلط. هاد اون سويت ايون دو ليميت ما عندهاش دو ليميت، عندها اون سول ليميت، لان لقينا لا كونتراديكسيون فهاد ليبوتيز اللي حطيناها. ما قالوها بيلون نوتر هيبوتيز دو ديبار اللي هي هادي سويت كونفرجنت ايون دو ليميت de départ est fausse et donc L est égale à L prime. C'est bon. حنايا قرينا لا ديمونستراسيون. دابا نرجعوا واحد لو بوين. دابا هنا قبيله وانا كنهضر لكم قلت لكم غادي نستعملوا لاناليز سانتيز هو اللي خدموا باش ياخذوا هاد لو شوا ديالهم. لاناليز سانتيز شدوا هاد لي دو زينيغاليتي وشدوا هنا فين كانوا باغيين وصلوا واحد الدرجه ان L moins L prime
ياك هادي اللي وصلوا لها هنايا ال moins ال بريم انفيريور او ايغال ا 2 ايبسيلون. الوغ هنايا فهاد اللي وصلوا هاد البليصه هادي هنا كيخصهم يديروا واحد لا كونتراديكسيون، يعني كيخصهم هادي بعدا هادي امبليك كو ايبسيلون اي سوبيريور ايغال ا ال moins ال بريم سور 2. الوغ هنا كيخصهم يديروا واحد يختاروا ايبسيلون، لان عندنا ايبسيلون كيلكو سوا ايبسيلون ستريكتومون سوبيريور، تختار ايبسيلون كيما بغيتي، وخصنا نختاروا الايبسيلون على واحد الاختيار اللي يعطينا اون كونتراديكسيون. دونك هذاك الايبسيلون باش يعطينا كونتراديكسيون حنا نختاروه كاريمون العكس ديال داكشي اللي عندك هنايا. شنو نختاروا داك ايبسيلون ستريكتومون انفيريور ا ال moins ال بريم سور 2، وهو الاختيار اللي حطوه هنايا. ها علاش قلت لكم المات كيكون ما كتحط شي حاجه غير هكاك، هذا هو لو شوا، هذا هو لو جوجمون ديال لو شوا اللي اختاروه هاد الناس هادو. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لا ديمونستراسيون، فيها جوج ديال لي ريزولمون لا سانتيز ولا ابسورد، وراه الماط هو لا ديمونستراسيون ماشي غير لي بروبوزيسيون. لما كتكونش عارف لا ديمونستراسيون كتكون غير كتضرب وتخطا. الوغ بروبريتي د ليميت، بروبريتي د ليميت عندك لا ليميت ديال يو ان كون ان تون فيغ بلس انفيني تيغال ال équivalent un moins l est égal à 0 équivalent un moins l la valeur absolue est égale à 0. هادو كاع كامل يمكن لك تنتقل من هنايا لهنايا ومن هنايا لهنا، من اي وحده تمشي لوحده اخرى. هادو نورمالمون عندهم لي ديمونستراسيون ديالهم كاين اللي ديمونطريو عليها وكاين لا على حساب اللي جاي. cela résulte directement de la définition، يعني تشد لا ديفينيسيون ديال لا ديمونستراسيون. نقدروا نديروا شي حاجه ديال لي ديمونستراسيون من بعد. دونك 2 هي لا ليميت ديال يو ان كون ان تون فيغ بلس انفيني تيغال ا ال، لا فالور ابسولو ديالها كان غير امبليكاسيون كتديك، يعني الا كانت يو ان لا ليميت ديالها هي ان لا فالور ابسولو ديالها هي لا ليميت ديالها هي لا فالور ابسولو ديال ال، ولكن باش ترجع ما غاديش تقدر. علاش؟ مثلا ديال ناخذ يو ان، نعطيكم مثال ديال موان 1 على بيسونس ان، وهذه حنا كنعرفوا سي اون سويت كي نادمي با دو ليميت، نادمي با دو ليميت، هذه معروفه. واخا حنا غادي نطبقوا هذه ونديروا ونرجعوا نشوفوا واش غادي تقبل. حنا كنعرفوا بان ما نادمي با دو ليميت، ولكن لا فالور ابسولو ديال يو ان اتيغال ا 1، يعني لا ليميت نتاع لا فالور ابسولو ديال اي ان تعطيك 1 ان طون فيغ بلس لانفيني لا فالور ابسولو ديال يو ان ادمي دو ليميت، ولكن يو ان ادمي با دو ليميت. هنا الا مشينا ترجعنا درنا الا مشينا بهاد لابليكاسيون هكا ياك افترضناها صحيحه، شنو غادي تولي لك؟ كتولي لك لا ليميت نتاع يو ان اتيغال ا 1 بلس لانفيني، وهذه كونتراديكسيون ما يمكنش. علاش؟ لانه يو ان كما قلنا هنا يو ان نادمي با دو ليميت، الوغ ما يمكنلكش ترجع، يمكن لك تمشي بصح الرجوع لا. هذه هي دي كل من لا ديفينيسيون سهله بزاف، يعني تحط لا ديفينيسيون ديفلوبيري شي شويه تدخل عليها لا فالور ابسولو وغادي تعطيك ماشي شي حاجه صعيبه. بروبوزيسيون 3 اوبيراسيون سور لي ليميت سوا يو ان في ان دو سويت كونفيرجونت، كيقول لك هادو دو سويت كونفيرجونت يعني بجوجهم. بحال دابا لا ليميت نتاع ها هما هادو، لا ليميت نتاع يو ان ايتيغال هادي بلا ما نكتبها، si la limite de n est égale à L ou L appartient à R, alors il existe واحد lambda appartient à R, on a lambda UN، يعني كتضرب في لامدا اللي منو على اليسار حتى نورمالمون ماشي هي اللي كتضرب، يعني لا ديمونستراسيون ديالها ماشي كتضرب، لا ديمونستراسيون ديالها ديكول دو لا ديفينيسيون. ولكن عندك هذا تخدمها بلا ديمونستراسيون في ليكزيرسيس، يعني تضرب على اليمين وعلى اليسار سون بروبليم. واخا يمكن لك عاوتاني الا كانوا عندك جوج ديال لي سويت مثلا يو ان و في ان عندهم ال بريم كوم ليميت، الوغ لا سوم ديالهم هي لا سوم ديال لي ليميت، والبرودوي ديالهم هي البرودوي ديال هاد لي ليميت. سي لا ليميت نتاع يو ان هي ال و ال ابارتي ال ايطوال ار موان 0. غير داك لا ليميت تكون ديفيرون دو 0. هاد يمكن لك دير لانفير، يعني ماشي لانفيرس، يعني 1 سور يو ان لا ليميت ديالها هي 1 سور ال. هاد الباساج هذا يمكن لك ديرو، ولكن من بعد نقدروا نديرو لا ديمونستراسيون ديالهم. غادي بقى لنا في الفيديو الجاي غادي نهضروا على هاد ليكزامبل هذا اكسيتيرا دي زوتر اوبيراسيون. يلا سيدي تبارك الله عليكم.